بين براد وخضرة البراد في سودة عسير بدا جمال الجو يشعل على القمة بدا البرق يبرق والطيور تغازل النو والغزير وانا على البحر الطويل اجر صوتي واحدة ثنتين تشعى قلبي الميلا فواق ومستدين البرق لا منه برق والطير لا منه شدا ما كثر بسمع الدبال جاني الشر الشرير وش لنا الدبالي اللي طالع عبره ما هدى حالي مثل حال المري ضل معي الا السرير يقبل عليها الموت ويعوده افضل جدا مليان صدري بالحزن والشوق والشي الكثير غديت في درب الغرام ولاني اول من غدا بي الليل الحلا والملح والقبل السفير العذب ولد من المطر والطفرق من الندى كنا قصيدة قالها متغمن احساس وضمير قام بأداها خالد البرق وابدع فالدا قام بأداها خالد البرق وابدع فالدا ما ودي يسحب في تفاصيله وفي الوصف المثير اخاف اغيب واتمدى عادي لا ما له مدى خلوني احلق ما بين الشمس والبدر المنير انا هناك اسج واسلى وتريح وهدى لا قمت اشوف الارض من تحتي كبر خف البعير والله ما قبط اللي مشى بالعافيه واللي عدا العمر رحله والاوادم بعضهم عقله ضرير خصوصا اللي ما يعرفون الضلال من الهدى اعمل بصيره ما يشوف الصح لو انه بصير تلقى القدا عنده خطا تلقى الخطا عنده قدا اعد النجاح اللي تحاول تعترض في كل سير فيه من اللي تعترض دايم على خط الهدى صحيح بعض الناس مثل الضيق في تالي يصير ما تنفع الشكوى منه دايم ولا منهم غدا تندى كفوف الطيب المطنوخ لو انه فقير ما هو بمثل اللي يروح العمر كف ما ندى والدرب خيل انك تقص يديه بالسيف الشطيط ولا توجب له على وجبة عشاء ولا غدا ولا توجب له على وجبة عشاء ولا غدا الناس يا ابن الناس دايم تطمر الجدر القصير لا صار ما يدري ذراه وظل قريب مدى اللي يفهم كل من ظروف الدهر قلبه كسر شيء يجوز العذر فيه وشيء لا والله بدا حاول ترد الصوت باعلى صوت يا اخي ما يصير الصوت حتى في الجبال الصم يطلع له صدى المجد يصنع بالفعول البيض في اليوم الكبير ما هو بيصنع بالتحايل بالضعيفين الجدا خلك من اللي ما يذا مثلك بين ولا صغير سلم على اللي في درب الطيب ما معهم عدا طاريه مثل المسك والعود المعتق والعبير واسمه كلمة والنعم مثل الخبر والمبتدا الشيخ حذلان ابن ناصر عيال اسم الشهيد مال على عرش الزعامة حرف نون وحرف دا لا ضبطك سود الليال اللي راح تستدير عنز على حذلان خلك من طويق ومن شدا تلقاه في حي الفلاح حي الجمع الغفير هذا يبي فزعه وذا معزومه وملبي ندى الناس تشهر المدايح وانت يا حذلان غير اسمك يروج للقصيده دايم وتاخذ صدى اسمك يروج للقصيده دايم وتاخذ صدى يا ليت سلمان الحزم يامر بتعيينك وزير يعينك ريس على هياتم كيف اعتردا اي والله انك سلت السيف الحدب خلى الجفير من شاف طيبك طاح من عينه مشايخ وعقدا اكثر فعولك في الخفا ما هي بتطلع فالذير من يخلص اعماله لوجه الله ما تذهب سدى تفخر بك العزه ما غنى العز عون المستجير مثل ما تفخر بك اسمع على المطر والفدا حنا مدلة الخوي حنا مدلة القصير حنا مقابيس الوغى حنا كوابيس العدا اظن في مخه ضمر ولا ان ما عنده ضمير اللي يحس انه ينافسنا على طول المدى يبدا هلال العيد ويشوفونها هالي يستير اما هلال الطيب حدنا اللي نشوفه لا بدا